القفطان المغربي. راهم لبنان ماهمش خير منا، راهم المغرب ماهمش خير منا. شوية اراده. اللباس التقليدي التونسي راه ماهوش معروف، ويا ليت يكون معروف، يا ليت يولي لباس تقليدي التونسي un label كيما le caftan du Maroc. ما ننساوش ألفة، القفطان المغربي قاعدين يخدموا عليه السفراء المغاربه، قاعدين يخدموا عليه الفنانين. اي، اجا نكلمك، هذه راهي ايناس، راهي اراده. عقلية، أي. راهي اراده، راهي اراده سياسية قبل كل شيء. احنا تو كي نخرجوا نلقاو زعما les grandes figures نتاعنا موجودين في المناسبات الرسمية الاجنبية بلباس ماهوش نتاعنا. يجيبوا لي انا في ساري من الهند ويلصقوه ويقول لك هذيك جبه تونسيه، هذيك صناعة تقليديه. C'est pas vrai. يجي اليوم par exemple يجي اللي يخدم لك الجبة بالتطريز المغربي ويقول لك هذا تونسي.